هالقصص هي. هي صورة عن محضر جلسة كانت برئاستك، ووقتها سلختوا فيها كم شعار بيخزوا مثل وشك. نحن مداومين معكم يوم بيوم ساعة بساعة. انتم مخترقين لدرجة بتضحك. منشان ما سودها بوشك كتير، عندي إلك اقتراح طالعك من القصة مثل الشعرة من العجين، وساعتها بدك تشتغل تاجر، مطرب، رقاصة، نفسك وما تهوى. شو هو الاقتراح بقى؟ بدي أسماء الكل واحد واحد. لا لا، مستحيل مستحيل، الموت علي أهون. طبعا طبعا الموت رح يكون أهون عليك إذا ما تعاونت معنا. صافي، اشتري حالك، لأنه هالمرة القرار بخصوصكن نهائي. موافق، بس عندي شرطين قبل. انت فصل ونحن بنلبس. أنا ما بنطق ولا اسم ولا بظهر بالصورة أبداً، ولا كأني كنت هون. كيف لكان؟ بدلك على شاب بكفين بعبي باص، جيبه وهو بيعطيك كل شيء. الأول مجاب، والثاني حليم زاهر، رفيق عمري، ما حدا بيقرب عليه، يتعامل مثلي تمام. إلا هالوسخ هاد، أنا متحمض له من اعتقاله الماضي. معناتها انسى. صافي، إذا ما كان حليم على رأس القائمة أنا بنحط بمأزق كبير. فيني خبي الكل إلا حليم ما بيتخبى. الشاب اسمه بشير، بشير الباري.